عسلامتكم. العصبان مشتهي العام 12، أما في رمضان لازم يكون أخف من العادة. أنا اليوم عملته light، شوية لحم بقري، شوية كبدة، والخضرة العادية اللي نحطوها الكلنا في العصبان، يعني جلبانة وسلق ومعدنوس، وحطيت شوية برغل وفوحت كيما نفوحوه العادة. والعصبان حوسته كبيرة، هذاك علاش حضرته قبل بليلة وبيته في الفريجيدير. من غدوة طيبت الكسكسي متاعي ورميت فيه كعبات العصبان، وما ننساوش باش ندقوهم بحرف السكينة باش يسيبوا البنة متاعهم الكل في المرقة، ونسكروا عليهم الكوكوت باش يطيبوا مليح. كيف يطيبوا نرميو الخضرة. اخترت الكسكسي المغلوث متاع سنابل كرتاج على خاطره سهل الهضم، وهو كسكسي متكون من قمح وشعير. فورته مرتين وحطيت معاه كعيبات عود قرنفل، وقبل ما نمرق زدت حطيت شوية قرفة وسحمته باليدين متاعو بالكدا بالكدا، ومن بعد قصيت العصبانات متاعي وزينت الخضرة. وعملت مع العشاء هذايا كان شوربة متاع عدس وسليطة خضراء، على خاطر الكسكسي فوق الطاولة متاع رمضان يحب روحه سلطان وما يزاحمه حتى حد. كان هذا الكسكسي متاعي متاع ليلة النصف، وإن شاء الله موسم مبروك وسعيد على الناس الكل، والله لا يقطعنا عادة. شهية طيب.